الناس تدري بالمكشف والمغطى. على قولة عريان الله يرحمه، انا من ارد اسولف واكشف المغلوق يغدي الحق صبر وحكاية تزعل، بس قاطع الارزاق الله لا يوفقه. كل من يقطع رزق الناس. حلوة سوالف الناصريه بالحجة، تفهمون بيها مو؟